هلا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. اليوم راح انزل لكم روتيني بعد الظهر. باول يوم رجب راح اصور لكم روتيني بالفطور. بالبداية امي بدأت تخبز هنا خبز الحار مثل ما تشوفون للفطور، وبهاي الاثناء انا حضرت على الدولمة حتى الفها وياكم. وهنا كمان خبزنا، شوفوا شقد حلو. وهنا راح ابدي احضر غراض الدولمة وراح ابدي الفها وياكم. طبعا اذا تحبون انزل لكم طريقة الدولمة المستوية موجودة بالقناة، وإذا تحبون أسويها بفيديو ثاني اكتبولي بالتعليقات. وبهاي الأثناء أمي كانت بتسوي الكبة المستوية، كبة الجريش. أيضا إذا تحبون أنزل لكم طريقة العمل هي موجودة بالقناة في فيديو قصير، وإذا تحبون أسوي لكم إياه فيديو طويل بحد. لا تنسون تكتبولي بالتعليقات. لا تنسون تشاركون الفيديو وتخلولي لايك وتشتركون بالقناة حتى تكبر عائلتنا أكثر وأكثر. وهنا راح ابدي اكمل لف الدولمة مثل ما تشوفون. راح ابدي الف وياها ورق عنب حتى يطلع طعمه حامض وكلش طيب مثل ما تشوفون حبايبي. واكتبوا لي افكار الفيديوهات اللي تريدون انزل لكم اياها بالفترة القادمة، او الطبخات اللي تحبون انزل لكم اياها، الطبخات المستوية القديمة على اصولها. وهنا كملت حبايبي لف الدولمة. راح اخلص لف، راح ابدي اغليها. راح اخلي بماي الغلي مالتها فقط ليمون دزي وملح واغليها، لان مكملة كل شي معجون او البهارات بالخلطة. ما احب اضيف شي ثاني، لا دبس رمان ولا غير شي ولا معجون. وهنا كملت حبايبي مثل ما تشوفون. كملت الدولمة عندي. هنا راح ابدي اعاون امي بالكبة المستوية. كبة الجريش طعمها طلع كلش طيب وخفيفة. اهم شي بالكبة لازم تكون خفيفة، ما تكون ثخينة حتى تستوي معاكم بالغلي هم بسرعة. واحنا راح نقلي الكبة بعض منها، وبعض الثاني راح اتركه مسلوق مثل ما تشوفون. طبعا طريقة تشكيل الكبة كلش سهلة وسريعة وما يراد لها شي. وهنا راح ابدي اغلي الدولمة واغلي الكبة. راح ابدي اضيف الماي على الدولمة واتركها لحد ما تغلي وتنشف. هنا بعد ما نشف الماي عندي حبايبي راح ابدي انص الجوادة واخليها لحد ما تهدر على راحتها. وهنا كمية الكبة راح ابدي انشفها بالكلينس، انشف كل الماي الزايد واقلي. وهنا كمية الزلايط مع الهانة عفوا المخللة. وهنا كمية الدولمة طعمها طلع كلش طيب حامضة. واطيب شي بالدولمة المستوية انه هي تكون حامضة. وهنا كملة فطورنا حبايبي، سهلنا وسهمكم العافية. بعد الفطور أنا قبل بيوم كنت مسوية كيكة، وهنا سويت كاستر وجيلي. طبعا إذا تحبون طريقته تشوفوها إذا موجودة بقناتي مثل ما تشوفون. كملت الجيلي عندي، وكنت مسوية كيكة قبل بيوم راح أبدي أزينها، لأن بهذا اليوم كنا مجموعين أنا وأختي وحبينا نعمل سهرة حلوة وتعلولة بيتية. وهنا راح ابدي اخفق الكريمة الكاكاو والبيضة مثل ما تشوفون. وزينت قالب الكيك بطريقة كلش سهلة وبسيطة حتى المبتدئين يقدرون يزينون بيها. والحشوات اختيارية، طبعا انا اخترت انه احشي موز وصوص الشوكولاتة الجاهز، او اذا تحبون تسووه بالبيت. انا راح ابدي اضيف طبقة من الكريمة وابدي اضيف الموز وصوص الشوكولاتة جاهز. والطبقة الثانية من الحشوة عبارة عن كريمة كاكاو مع كاكاو مبروش وجوز، او اي حشوة انتو تحبون تضيفوها. بعد ما كملت راح ابدي اغلف الكيكة بالكريمة الكاكاو، وابدي اضيف صوص الكاكاو وشوية من كريمة الكاكاو والفراولة. وهنا كمل قالب الكيك عندي وطلع كلش طيب طعمه وخفيف. اذا تحبون انزل لكم طريقة الكيك اكتبوا لي بالتعليقات. مع السلامة حبايبي.